المرحلة الاولى ديتو للسبيطار تاع دويره. Parce que انا قريب ليا سبيطار تاع دويره، كي ديتو لعندهم شافوه directement داروا pansement. قالوا لك يعني تحرق بدرجة كبيرة. قالوا لي هذا ماشي تاع هنا، ديه الباستور. هذا ديتو تما، كي ديتو تما دخلوه قاعد ينقولوا لداخل. داروا des pansements، داروا في بلاصة فيها، داروها في مناطق مخصصة تاع الناس المحروقه، داروا له تعيارات. شوف اخي، انا كي دخلت تما عندهم juste دخلوا هذيك la chambre تاع les urgences ولا الحريق، هي spéciale تاع الحريق. كي دخلوا عندهم déjà كانوا قشروه، انا ما قدرتش ندخل، ما قدرتش هذيك اللحظة parce que ماشي سهلة تشوفوا وليدك. يعني نحاولوا المناطق هذوك المحروقه اللي كانوا يعني بزاف مشرفطين. بزاف بزاف بزاف، ماشي شوية. ما قدرتش، انا ما قدرتش باش ندخل تشوف. كان معها الاطباء، كان مع الممرضين، كانوا مع كاع الفريق، يعني كان فريق طبي تاع الحريق متخصص في الحريق. متخصص في الحريق. من بعد تيك داروا directement ال sérum الاخر باش يتكالما parce que كان بزاف عنده السطر. كان عنده بزاف السطر. كان بزاف السطر بزاف، كان يمشي طريق complet نمشي به، هو يقول يا ماما يتحرق، ماما يبكي، ماما كذا. ومن بعد ديتو تما قلت لك كانوا يشدوه. هي ومن بعد كمرحله ثانية واش داروا له؟ Est-ce que يعني كي نحاولوا هذوك برك المناطق اللي بزاف نضروا، واش داروا له كمرحلة ثانية؟ Est-ce que يعني ولاو شافوا باللي يستدعي حاجة اخرى ولا برك يعني هما كيشدوه تماتيك. من بعد انا سقسيت الطبيب، درت مع الطبيب قلت له يا طبيب تاع سقسيك على حاله رفيق. قال لي ما نقدرش نهضر معاك دوكا، ما صعيبة. قال لي ما نقدرش نهضر معاك دوكا، من بعد 21 يوم نقدر نهضر معاك. من بعد تنفخ، حطوا له يعني كيف يقول لك الوسائل كاملة، حطوا له مثلا le matelas وين يرقد فيه كما قلتي، رجليه الفوق، كانوا يديروا له les sérums، كانوا يديروا له كاع لازم كلش الحمد لله تما. والاكل ديالو مدام كان ياكل وليدي؟ كيفاش كانت الحالة ديالو؟ الاولين ما يقدرش ياكل، ما كانش يقدر ياكل، ما يقدرش حاجة، كان غير يرد، كان غير يرد. ما كانش بالحمى ولا كان مثلا طلعت له الحمى، طلعت له الحمى كمرحلة اولى، وسطر خاصة يعني سطر كان عنده بزاف سطر. كان عنده سطر. هي ومن بعد مادام كمرحلة يعني اخيرة حسوا كما ما لازملوش les pansements، ما لازملوش، شافوا بلي يعني بعد 15 20 يوم شافوا بلي les pansements هذوك ما يعني ما ينفعوش، لازم له زرع، لازم له زرع جلد يعني جلدي parce que شاف من نفسه. وداروها له مادام، داروها له، داروا له مرة واحدة، مرتين، شحال داروا له مرة واحدة، داروا parce que عنده une grande surface. داروها هنا في الجزائر العاصمة، هنايا وين كان في السبيطار. ومن بعد كي داروا له عنده يدو هنا داروا له منطقة بمنطقة مادام، ولا داروا له على ضربه مناطق كاع اللي تحرقوا داروا عليهم؟ كاع اللي تحرقوا داروا، كاع اللي داروا تحرقوا.